السلام عليكم، ان شاء الله يلقاكم هاد la vidéo في احسن الاحوال. جيت نطلع عليكم اليوم باش ما نخليكمش، باش ما نغبرش عليكم. نبداو ان شاء الله la vidéo ديال اليوم بهذا المورد هذا اللي غزال، المورد اللي زوين وطبيعي. شوفوا اللوي اللي كيعطي كيفاش داير، والختوريه ما كيطبع ما حتى شي حاجه. كديروه في الفيمه يعني في الحنيكات والفيمه، وتقدروا اللي بغى يديروا حتى في الرجيلات يديروا مع شوية ديال الفازلين، كيورد لكم شي حاجة اللي هي طبيعيه، وال SPF ديالو 15%. عندنا كذلك من بين المنتوجات اللي كنصنعوا، كيف ما قلت لكم، هذا المورد ديال الشفاه والخدود كنصنعوا فيه انواع واشكال. عندنا جميع الالوان، يعني بغيتيه خاتر تلقايه، بغيتيه خفيف تلقايه، بغيتيه على شكل جل، الالوان الاحمر، l'orange، ال rose، يعني اي لون بغيتيه وكتفضليه راه غادي تلقايه عندنا في التعاونية زيني بلدي. الاثمنه ديالنا اثمنه جد مناسبة بالنسبة للبنيتات ولا حتى الدراري اللي بغاو يبداو le projet ديالهم، فمرحبا بكم. حنا كنعاونوكم باش ديروا المشروع ديالكم. بغيتو حنا كنديروا لكم التصنيع راه تنديروا لكم التصنيع. بغيتو تقراو وتستافدوا من الدورات التكوينيه اللي كتنظم تعاونية زيني بلدي، يعني مع باحثين في الميدان، فمرحبا و6000 مرحبا. التعاونية كدير تصنيع منتوجات التجميل الطبيعية وكذلك منتوجات الزيادة في الوزن. البيع عندنا بالتقسيط وكذلك بالجمله، والاثمنه ديالنا راها جد مناسبه. كنبيعوا بالكيلو وعاد كنحطوا لكم نتوما في l'emballage اللي بغيتو نتوما. تقدروا نتوما تكلفوا ب l'emballage، كيف ما تقدروا تنوريكم الكتالوج اللي عندنا وانتم كتختاروا. المهم جميع يعني الوسائل باش نتوما ترتاحوا وتاخذوا le produit ديالكم وتكونوا مرتاحين راه كنوفروه لكم. وهذا هو اهم حاجة اللي كتمتاز به تعاونية زيني بلدي. من غير هذا الشيء هذا، اننا كنحرصوا اننا كنخدموا مواد اوليه ذات جوده عاليه، مواد فعاله، كندخلوا في المنتوجات ديالنا المواد الفعالة باش هكذا الزبون ديالكم كي ياخذ ال produit وكيعجبو الحال وكيولي يعاود عاوتاني ياخذ. فهنايا كيف ما قلت لكم عندنا جميع الانواع ديال الصابون الصلب. كيف ما شفتوا هنايا عندنا النيله، عندنا العرق السوس، عندنا ديال لبان الذكر، الاركان، يعني العديد، الودعه، العكر الفاسي، القهوه، العديد من الصوابين. يعني نتوما كتختاروا الصابون الصلب اللي بغيتو. من غير صابون الصلب كذلك عندنا صابونيات ديال الجسم كريميه، عندنا كذلك les gels nettoyants ديال الوجه، يعني كل واحد وشنو اللي كيبغي. كاين اللي كيبغي بال gel aloe vera، كاين اللي كيبغي كذلك بلبان الذكر، بالكبريت، بشجرة الشاي، يعني كل واحد وشنو كيبغي في المنتوج ديالو. حنا كنديروا المنتوج على حسب نتوما اشنو اللي بغيتو، الغرض من المنتوج. هنا الشامبوانات، les démêleurs اولا les masques ديال الشعر. شوفوا ما شاء الله تبارك الرحمن. عرفتوا الماسك ديال الشعر، غادي نبارطاجي معكم واحد، المهم واحد la vidéo في اخر ديال هذا الفيديو هذا، واحد المقطع غادي تشوفوه كيفاش، يعني كيفاش كنصاوبوه. راه شي حاجة اللي غزاله ما شاء الله. يعني هذا اللي كنديرو دابا، اللي كان امباليو، هذا راه ماسك ديال الشعر، يعني اختارته السيدة انه يدار في هاد l'emballage هذا. كيف ما قلت لكم يعني نتوما كتختاروا l'emballage اللي بغيتو. هنايا درنا الماسك في هاد l'emballage هذا، كيف ما تقدروا ديروه يعني في ال pot اللي حداه، يعني فين دايرين الكريم اولا فين دايرين المقشر اولا، يعني كل واحد وكيبقى الاختيار ديالو وفين غادي يرتاح. بالنسبة les démêleurs عندنا اولا les masques ديال الشعر، هما عندنا ماسكات علاجيين لاننا كندخلوا فيهم، يعني حنا كنخدموا بحال دابا هذا اللي خدمناه بالحليب ديال الكوك، كاين واحد كنخدموا كذلك بزبده الشيا، كلهم داخله فيهم زبدة الشيا، زبدة الكاكاو، والزيوت يعني اللي كتعالج لنا الشعر، المواد الفعالة لتساقط الشعر، يعني كلشي هادشي كندخلوه عندنا في les démêleurs ديالنا، les protéines، كلشي كندخلوه عندنا. ف عندنا بزاف ديال الانواع، يعني نتوما كتقولوا لنا الغرض وحنا كنقترحوا عليكم حتى نتوما كترتاحوا في ال produit اللي غادي نخدموا لكم. كذلك عندنا الشوفان، عندنا ديال اللوز، الاركان، يعني كلشي هادشي دابا اللي كتشوفوه هنايا راه فيه الاركان، يعني لا. لا شامبوانات ولا les démêleurs ولا les masques، كريمات، مقشرات، يعني اي حاجة غادي تشوفوها هنا الا وراه داخله فيها زيت الارغان بواحد النسبة اللي هي مزيانه. كذلك شامبوانات بجميع انواعهم. كاين عندنا يعني les soins، كنخدموا كذلك لصحاب الصالونات، les masques، les shampoings، les gels douche، داكشي كلشي للناس اللي عندهم سبا، كذلك المقشرات، les poudres ديال المانيكير، ديال ال pédicure، manucure. المهم داكشي تبارك الله كلشي كتلقاوه عندنا على حسب كيف ما قلت لكم، دائما على حسب الطلبيه ديالتكم. والحمد لله، شوفوا واخا حنا راه كنخدموا، والله العظيم الا راه شحال من وحده كتعطينا شي فكرة كنخدموا عليها، باش فهمتوا. حتى حنا راه بيكم حنا غاديين وبيكم حنا كنواصلوا العمل ديالنا، والله العظيم، لانه شي مرات ما شاء الله كنلقاو شي افكار عند شي مبتدئة ولا شي وحده الله بغات تبدا ولا شي واحدة الله بغى يبدا، ما شاء الله يعني كيبهرونا بالافكار ديالهم. والله العظيم حنا اللي علينا اننا كنصنعوا لكم منتوج ذات جوده عاليه. فهنايا كيف ما شفتوا دابا راه كن emballer هاد الشيء هذا باش يعني كن emballer باش كيوصل ال client في احسن، يعني ما يطرالو حتى شي حاجة في الطريق. هذا هو اللي كاين. عندنا les crèmes هنايا، عرفتي ما شاء الله ما شاء الله هاد la crème هذا، عرفتو كيفاش جا وكيفاش كتشربوا البشرة ديال le corps وكيفاش تيخلي لكم واحد الرويحه اللي زوينة بزاف بزاف بزاف. يعني داكشي باش تنقول لكم حنا راه كنخدموا على حسب الطلبيه ديال الزبائن، يعني كل واحد البارفان اللي بغا فيه كنحطو. هذا كريم ديال الجسم ماشي ديال الوجه. ديال الوجه ما كنديروش les parfums ديال الوجه كاع كاع في مره. الجسم كنحطو les parfums يعني ذات جوده عاليه، عطور، يعني عطور تجميليه، يعني cosmétiques اللي صالحه للجسم. صافي، هنا الكريمات كيف ما قلت لكم، عندنا الكريم حتى هو الحليب ديال الجسم، démaquillant اللي كيحيد المكياج من الوجه، l'écran الشمس بالانواع والاشكال، يعني بداك الشيء اللي نتيا ولا اللي انت بغيتيه كنخدموا لكم les packs. بحال دابا ال pack ديال الشعر، ديال تساقط الشعر، اللي كيكون فيه خلطه تشقيقه، تيكون فيه سبراي بالاعشاب، كيكون فيه شامبوان بالمقطر د الاعشاب، كذلك ماسك وسيروم اللي من مور الحمام. يعني كاين اللي كيبدا بهذا ال pack هذا ما شاء الله وكاين استحسان ديال الزبائن. كاين اللي كيبدا غير بالخلطه ديال الشعر وكذلك السبراي، يعني الخلطة اللي كدار من مور الحمام والسبراي اللي كيدار ورا الحمام بشكل يومي، هذاك ما تيتغسلش، حتى هو بمقطرات، يعني بمقطر العديد من الاعشاب كنقطروهم وكنحطوهم في المقطر. كاين اللي كيبدا بال pack د الحمام اللي كنديروا له فيه صابون بلدي من الاختيار ديالو، الليفه اولا الكيس، يعني داكشي اللي بغيتو، تبريمه، داكشي اللي بغيتو كنخدموه لكم. هنا المقشر ديال النيله. كاين عندنا العديد من المقشرات العكر الفاسي اللي غادي نوريه لكم، هذاك ما شاء الله كياخذوه صحاب الصالونات بزاف بزاف، يعني كينال الاستحسان ديالهم. كيقشر وكذلك كيعطيك توريده القدام ديالك، شي حاجة اللي زوينة تقدري ديريه le corps ديالك، تيخلي لك الجسم مورد، شي حاجة ما شاء الله اللي روعه. هادو فيما يخص منتوجات يعني التجميل الطبيعيه، يعني جميع انواع الزيوت تلقاوهم، المقطرات كذلك الاعشاب، جميع انواع الشامبوانات، les masques، مقشرات، صابون البلدي بانواعه، صابون الصلب بانواعه، les gels nettoyants على الشكل والنوع، داكشي اللي بغيتوه نخدموه ليك، داكشي اللي بغيتيه، les crèmes، les sérums، داكشي les sérums ديال les cernes، ديال les rides، الكريمات، المقشرات د الوجه، ديال العرق سوس، النيله، القهوه، داكشي اللي بغيتو على حسب الغرض ديالكم. حنا كنقول لكم اودي اش كاين اش كاين، وانتم كتختاروا او ديك الساعة كنخدموا معكم المنتوج. صافي، هنا غادي نكمل ان شاء الله l'emballage ديالي ديال هاد le produit هذا. ما كنشاركش معكم التصنيع لانه عرفتي راه اش نقول لكم، راه صعيب باش غادي نصور ونصور ونخدم وهذا وداك الشيء، زعما الخدمة راه كتبغي التركيز لانكم عارفين. لان هذه ماشي خدمة عشوائية ولا يعني خدمة اللي كتحتاج ميزان دقيق وحساب يعني بزاف ديال الحويجات، يعني خصك تكوني مركزه 100% في الخدمة ديالك. هنا غادي ن partager معكم هذا المقشر هذا اختي ديال العكر الفاسي اللي كيحماقوا عليه البنات، كيحماقوا عليه، العشق ديالهم هذا المقشر هذا. ما كاينه شي وحده كتجي عندي للتعاونيه وما كتاخذوش، ودايراه لكم دابا في البواطات ديال 200 غرام وحتى في النص كيلو وحتى في الكيلو. راه مدخله لكم عندي في المحل حتى الكيلو. اللي بغى 200 كيديها، اللي بغى 500 كيديها، واللي بغى 1000 يعني الكيلو كيديه. هنا الصابون البلدي كذلك دخلناه لكم حتى في 500 غرام. الناس ديال الخارج اللي كيبغيو الصابون البلدي وتيبغيو سميتو، راه دخلناه لكم في 500 غرام، لانكم حماقيتو على الصابون البلدي بالعكر الفاسي، حماقيتو عليه. هذا هو الماسك اختي ديال الشعر اللي كنوريك دابا واللي غادي نوري لك. شوفي ما شاء الله كيفاش داير. هذا غزال بالكوك، ماسك بالكوك، علاج للشعر بالنسبة للبنات اللي دايرين les mèches، اللي تهلك ليهم الزغبه ديالهم، اللي بغى بالشمس ولا بالماء د البحر، الماء د la piscine اولا الصبايغ. المهم هلكتي شعرك بزاف، فهذاك اختي راه ال soin ديال الشعر. هنايا اختي هذا المقشر ديال النيله، هذيك البواطه راه كتهز ليا 2 كيلو، الماسك تيهز ليا كيلو كيلو، يعني هذه راها commande. دابا غادي نشارك معكم هذا الماسك هذا اللي وريتكم ديال حليب الكوك. هنا شوفوا حليب الكوك ما شاء الله طالق الزيت ديالو، الزويته ديالو نتوما شفتوها في الجناب. يعني كنديروا الحليب الكوك على واحد درجه الحرارة حتى تياخذ درجه الحرارة ديالو. الحليب الكوك تقدروا تاخذوه جاهز يعني من المحلات التجارية الكبرى، اولا كتصاوبوه نتوما في الدار على حسب نتوما واشنو، على حسب الرغبة ديال كل واحد. تقدروا تعوضوا كيف ما قلت لكم حليب ديال الكوك باي نوع ديال الحليب بغيتو، حليب اللوز، حليب الشوفان، يعني اي حاجة بغيتو تعوضوا بها حليب الكوك تعوضوا بها حليب الكوك. ولكن كنعرفوا ان منافع ديال حليب الكوك وكذلك زيت الكوك على الشعر فهي لا تعد ولا تحصى، ماشي غير الشعر، حتى يعني الجسم ديالنا، حتى يعني الوجه ديالنا، يعني تبارك الله ما شاء الله شي حاجة اللي هي زوينه. هنا عندي حليب ديال الكوك ها هو، غادي نشوفوا راه طلق ديك الزبدة في الجناب ديال هذا، يعني طالق ديك الزبدة والزيت. شوفوا ما شاء الله، لانه الكوك ذات جوده عالية والحليب كريمي. يعني كنديرو هنايا عاوتاني الشموع ديالنا والزيوت ديالنا والزبدات ديالنا تيذوبوا على حمام مائي، وغادي نخلطوا الكل جيدا، يعني الحليب الكوك مع هاد الزيوت وشموع الاستحلاب حتى يتخلط لينا هذا الخليط هذا، المزيج هذا يتخلط لينا مزيان. غادي نخلطو بال mixeur حتى تيولي على شكل يعني القوام هكاك شوية ثقيل. انا شوفوا كيفاش راه خويت يعني الشموع ديالي والزيوت وهذا والزبدات على الحليب ديالي هذا. تقدروا تخدموه في طور واحد. هنا غادي نضيف المواد ديالي الاخرى وغادي نخلط الكل جيدا. غادي نخلي يعني الماسك ديالي نبقى نضربو مزيان مزيان حتى تيتقال ليا غير شويه، وغادي فاش توصل ليه درجه الحراره، يعني تنخفض ليه درجه الحراره، غادي نضيف المواد الفعاله. غادي نضيف كذلك المواد الفعالة لتساقط الشعر، المواد الفعالة اللي كتغذي لينا الشعر، la vitamine E، الخلاصات، وكذلك المادة الحافظه. ايوا نتمنى ان شاء الله la vidéo ديال اليوم يعجبكم. الى عجبكم الفيديو ديالي ما تبخلوش عليا بواحد ال like، وكذلك اشتراك القناه، ال partage القناة فضلا وليس امرا اكيد الى عجبكم المحتوى ديال القناه. حتى لهنا غادي نخليكم ودمتم في رعاية الله وحفظه، نتلاقاو في فيديو جديد، مع السلامه.